السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله انا كما كتشوفوا غنشارك معكم هذا البريوش اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت، يعني كيجيب المذاق ديال البيتزا. فكنتمنى الاعجاب ديالكم، وهنا كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال هذه القناه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع المكونات ديال الوصفه. فانا في الاول غادي نحتاجو الكاس ديال الدقيق فينو، وغادي نحتاجو نص كاس ديال الماء سخون، يعني ماشي سخون كاع بزاف، انما سخون، نص كاس ديال الحليب وربع كاس ديال الزيت، عندي بيضه، عندي معلقه صغيره ديال الخميره ومعلقه صغيره ديال سنيده، وعندي الملح على حسب الذوق، وعندي هنا الدقيق الابيض. هنا الدقيق حتى غنشوف شحال غادي يهز ليا. هنا بالنسبه للدقيق اصلا هز لي 3 الكيسان. هنا اول حاجه غادي ندير المهم نص كاس ديال الماء، من بعد غادي نضيف ليه نص كاس ديال الحليب، وهنا غادي نضيف انا هنا كنت نضيف السكر، ساعه ضفت الملحه، ولكن المهم معليش بحال بحال. غنضيف السكر صافي. انا غادي نحركهم واحد التحريكه هكا خفيفه، ومن بعد غادي نضيف لهم الخميره. هنا الخميره بالنسبه للخميره درت معلقه صغيره، هنايا غادي نضيف الدقيق ديال فينو، غادي نغربلوه. صافي انا غادي نغطيه وغنخليه واحد شويه تقريبا واحد 10 ديال الدقائق، المهم 10 8 ديال الدقائق ما كاملاش. صافي من بعد غادي نعاود نضيف ليه الزيت، داك 4 كاس ديال الزيت، وغادي نضيف البيضه، صافي من بعد انا غادي نخلط المكونات كلها مع بعضياتها مزيان. هنا غادي نضيف الكاس الاول ديال الطحين. هنا بالنسبه للطحين فورس فراه خدات لي انايا 3 الكيسان ديال العنبه، وانتم هنا راك على حسب النوعيه ديال الدقيق. انا هنا بالنسبه للدقيق درت غير دقيق عادي ديال الفورس. هنا كنديروا كاس بكاس، يعني ما نضيفوش الدقيق كله في دقه واحده، فانا على حسب النوعيه ديال الدقيق. فكنديروا الكاس الاول وكنحركوه، ونضيفوا الكاس الثاني وكنحركوه، من بعد كنزيدوا شويه بشويه الكاس الاخر كنضيفوه هكا نص بنص. انا غادي نضيف شويه واحد تقريبا واحد ما كاملاش نص معلقه ديال الخميره ديال الحلوى. انا غادي نضيف الكاس الثاني، صافي انا غادي نحرك هذاك الدقيق مزيان. ممكن ما كتشوف راه كنحركو غير بالمعلقه. انا غادي نضيف النص وغادي نخلط، ومن بعد غنضيف النص الاخر.
هنا غادي نضيف لك نص كاس الاخر كما كتشوفوا. صافي من بعد هنايا غادي نخلط بيديا حيت هكا باش غنتحكم شويه في العجينه. واخا انا العجينه هنا غادي نخليها شويه كتلصق، يعني ما تقصحوش العجينه، فخصها شويه تبقى تقريبا هكا كتلصق بليد كما كتشوفوا راه كتبان لكم. واخا هنا راه شويه سرعت الفيديو ولكن راه لانه كان جا طويل بزاف. صافي من بعد كندهنها غير بشويه ديال الزيت ومن بعد صافي كنخليها بحال هكا كنغطيها حتى كتضاعف الحجم ديالها. هنا من بعد انا كنوجدت انا شويه الفرماج ديال الموتزاريلا وشويه الفرماج الاحمر، درت هنا فلفله حمراء وفلفله خضراء كنزيدهم عليها بحال هكا كما كتشوفوا. من بعد هنايا كنضيف واحد نص معلقه صغيره ديال غبره ديال الفرماج ونص معلقه ديال البصله، يعني ديال البصله بودره. هنا كنزيد هنا شويه ديال الاعشاب منسمه، ومن بعد هنا غادي نزيد شويه ديال القزبر المعدنوس. وهنا غادي نزيد نكمل واحد شويه تبان ليا قليل. هنا غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال الزبده. صافي غادي نخلط المكونات كلها مع بعضياتها مزيان. هنا صافي من بعد ما خمرت هذيك العجينه هنا كندير واحد الدهنه خفيفه ديال بالزيت. صافي غادي نحط في هذا الخليط كله غادي نرميه فيها. وهنا غادي نبدا نخلط. هنا كما كتشوفوا راه العجينه كتلصق العجينه، يعني راه ماشي مجموعه، يعني خصها تبقى بحال هكا. صافي كنبقاو نجمعوها بهذه الطريقه هذه حتى كندخلوا فيها كاع دوك المكونات اللي ضفنا لها بالنسبه للفرماج يعني الفلفله وهذا. صافي من بعد كنغطيوها وكنعاود نخليوها كتعاود تخمر ثاني مره اخرى. صافي هنا من بعد ما خمرت المره الثالثه فهنايا شنو كنديروا كنشدها كنبدا نديرها كريسات. كان ضروري مع الدهن ديال الزيت هذا بليد كندهن كنقطع كريسات ولا خبيزات صغيورين. فهنايا بالنسبه لهاد العجينه هكا خصها تبقى كما بحال هاد الشكل هذا، يعني ما ديروهاش قاصحه. صافي من بعد هنا غادي نخليهم يطلع فيهم الخميره واحد شويه لانهم هما اصلا راه ديجا خامرين. صافي درت الفران كيسخن غادي ندخلهم للفران. هنا قبل ما غندخلهم للفران بعد ما كما كتشوفوا راه زادوا طلعوا غادي ندهنهم بشويه ديال الصفر ديال البيض. درت فيه واحد جوج قطرات ديال صوص صوجا. صافي من بعد هنا وشويه ديال الخل ومن بعد كنبدا ندهنهم وهكا غندخلهم للفران. صافي هنا من بعد ما طابوا كانوا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا كيجيو بهذا اللون هذا كيجيو زوينين. هنا غادي نقطع لكم وحده باش غادي تشوفوها كي دايره من الداخل، راه كيجيو رطبين بزاف والمذاق ديالهم كيجي زوين يعني بحال الشكل ديال البيتزا. وكانوا هما على هذا الشكل هذا. فهنا كنرافقهم هنا على اي باتاي. هنا هادو كيصلحوا هكا حتى بالنسبه لرمضان راه كيجيو مزيان حتى هكا بالنسبه لرمضان. فكنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.